الحج هو أحد الأركان الخمسة التي بني عليها الدين الإسلامي، وهي عبادة لمن استطاع إليه سبيلا، وفيها تجتمع كل العبادات التي تغرس في النفس الإيمان والتقوى والإخلاص والجهاد. فإذا حج المسلم يرجع كصفحة بيضاء ولا يوجد مثقال بأي ذنب، مثل ما قال النبي الكريم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. لكن رحلة الحج والوصول إلى الأراضي المقدسة قديما لم تكن أمرا هينا، بل كانت رحلة محفوفة بالمخاطر تتطلب مالا وجهدا يبلغ أضعاف ما يبذله الحجاج في زمننا هذا. في هذا الفيديو نستعرض صورا مختلفة من رحلة الحج على مدى عقود مضت، وكيف وثقتها كتب التاريخ، وما عناه الحجاج الأوائل ليصلوا إلى بيت الحرام لتأدية الفريضة الخامسة. إذا كانت هذه أول زيارة لك، ادعمنا بالاشتراك في القناة وعمل زر اللايك، ولا تنسى ضغط الجرس ليصلك الجديد. أهلا بكم. يقول الله: أي وهم راكبون مستعينين بوسائل المواصلات المختلفة كالخيل والإبل قديما. وتستجيب أمة الإسلام لنداء خالقها في الحج مصداقا لقوله تعالى: يأتين من كل فج عميق. في موسم الحج تهوي أفئدة المسلمين جميعا من كافة أصقاع الأرض إلى مكة المكرمة. لكون هذه الرحلة محفوفة بمشقة وتكلفة وخطورة، فإن فرحة الوصول للأراضي الحجازية فرحة كبيرة. وكان توثيق هذه الرحلات الجميلة أمرا مهما، كونها تمثل رحلة العمر التي قد لا تسمح الظروف بتكرارها. فوثق المؤرخون والرحال الأوائل ما عاشوه خلال موسم الحج، وقاموا بتدوين كل ما شاهدوه في المشاعر وما مر بهم من أحداث خلال رحلة الحج. وتبعهم بعد ذلك الكثيرون إلى يومنا هذا، حيث أصبح التصوير سهلا باستخدام الهواتف الذكية والكاميرا، وأصبح لكل حاج ذكرياته وتوثيقه الخاص لرحلة الحج. من أوائل وأشهر الرحالة الذين وثقوا رحلة الحج في مخطوطاتهم ابن بطوطة والإدريسي وابن جبير الأندلسي وأحمد بن فضلان وأحمد بن ماجد والمقدسي، حيث كتبوا عن انطباعاتهم ومشاهدهم في رحلتهم لأراضي الحجاز. وقد صارت رحلاتهم تلك لاحقا جزءا مهما من التراث العربي والإنساني، حيث قدموا أيضا توصيفا للحياة الاجتماعية في البلدان التي زاوروها في الطريق خلال رحلة حجهم. كان الاستعداد للحج قديما يبدأ بعد انتهاء عيد الفطر المبارك، حيث يجهز الراغبون في أداء الفريضة قافلة تشمل الإبل والمأكل والمشرب وحتى أكفانهم. وكانت الرحلة تستغرق 4 أشهر تقريبا، وكانت الطرقات وعرة ومحفوفة بالمخاطر، فكان السفر إلى مكة لأداء الحج كقطعة من العذاب من كثرة الصعوبات التي كانت تكتسي هذه الرحلة. كان أهل الحجاج يودعونهم وهم غير واثقين تماما من عودتهم، فالمخاطر التي كانوا يتعرضون لها خاصة في أوقات ظهور الفتن في الدول الإسلامية واختلال الأمن بسبب الحروب وتعديات القبائل على الطرق، مما ساهم أحيانا في انتشار أعمال النهب والسلب. ولهذا كان الحجاج اليمنيون يفضلون الحج عن طريق البحر على رغم مخاطره، وذلك حتى يتجنبوا مهاجمة قطاع الطرق ومواجهة اللصوص. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى ضغط زر الإعجاب والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بإذن الله.